بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. هذا بيان من الله تعالى لحال القرآن وحال المكذبين به معه ومع من جاء به، فقال: صاد والقرآن ذي الذكر، أي ذي القدر العظيم والشرف، المذكر للعباد كل ما يحتاجون إليه من العلم بأسماء الله وصفاته وأفعاله، ومن العلم بأحكام الله الشرعية، ومن العلم بأحكام المعاد والجزاء، فهو مذكر لهم في أصول دينهم وفروعه. وهنا لا يحتاج إلى ذكر المقسم عليه، فإن حقيقة الأمر أن المقسم به وعليه شيء واحد، وهو هذا القرآن الموصوف بهذا الوصف الجليل. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. فإذا كان القرآن بهذا الوصف علم ضرورة العباد إليه فوق كل ضرورة، وكان الواجب عليهم تلقيه بالإيمان والتصديق والإقبال على استخراج ما يتذكر به منه، فهدى الله من هدى لهذا، وأبى الكافرون به وبمن أنزله، وصار معهم عزة وشقاق. عزة وامتناع عن الإيمان به، واستكبار وشقاق له، أي مشاقة ومخاصمة في رده وإبطاله، وفي القدح بمن جاء به، فتوعدهم بإهلاك القرون الماضية المكذبة بالرسل. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص. وأنهم حين جاءهم الهلاك نادوا واستغاثوا في صرف العذاب عنهم، ولكن ولا تحين مناص، أي وليس الوقت وقت خلاص مما وقعوا فيه، ولا فرج لما أصابهم. فليحذر هؤلاء أن يدوموا على عزتهم وشقاقهم فيصيبهم ما أصابهم. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم، أي عجب هؤلاء المكذبون في أمر ليس محل العجب، أن جاءهم منذر منهم ليتمكنوا من التلقي عنه وليعرفوه حق المعرفة، ولأنه من قومهم فلا تأخذهم النخوة القومية عن اتباعه، فهذا مما يوجب الشكر عليهم وتمام الانقياد له. ولكنهم عكسوا القضية فتعجبوا تعجب إنكار، وقالوا من كفرهم وظلمهم هذا ساحر كذاب. وذنبه عندهم أنه أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. أجعل الآلهة إلها واحدا، أي كيف ينهى عن اتخاذ الشركاء والأنداد ويأمر بإخلاص العبادة لله وحده. إن هذا لشيء عجاب. إن هذا الذي جاء به لشيء عجاب، أي يقضي منه العجب لبطلانه وفساده. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. وانطلق الملأ منهم، المقبول قولهم، محرضين قومهم على التمسك بما هم عليه من الشرك. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم، أي استمروا عليها وجاهدوا نفوسكم في الصبر عليها وعلى عبادتها، ولا يردكم عنها راد، ولا يصدنكم عن عبادتها صاد. إن هذا لشيء يراد. إن هذا الذي جاء به محمد من النهي عن عبادتها لشيء يراد، أي يقصد، أي له قصد ونية غير صالحة في ذلك. وهذه شبهة لا تروج إلا على السفهاء، فإن من دعا إلى قول حق أو غير حق لا يرد قوله بالقدح في نيته، فنيته وعمله له، وإنما يرد بمقابلته بما يبطله ويفسده من الحجج والبراهين. وهم قصدهم أن محمدا ما دعاكم إلى ما دعاكم إلا ليرأس فيكم ويكون معظما عندكم متبوعا. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. ما سمعنا بهذا القول الذي قاله والدين الذي دعا إليه في الملة الآخرة، أي في الوقت الأخير، فلا أدركنا عليه آباءنا ولا آباؤنا أدركوا آباءهم عليه، فامضوا على الذي مضى عليه آباؤكم فإنه الحق. وما هذا الذي دعا إليه محمد إلا اختلاق اختلقه وكذب افتراه. وهذه أيضا شبهة من جنس شبهتهم الأولى، حيث ردوا الحق بما ليس بحجة لرد أدنى قول، وهو أنه قول مخالف لما عليه آباؤهم الضالون، فأين في هذا ما يدل على بطلانه؟
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أأنزل عليه الذكر من بيننا أي ما الذي فضله علينا حتى ينزل الذكر عليه من دوننا ويخصه الله به. وهذه أيضا شبهة، أين البرهان فيها على رد ما قاله؟ وهل جميع الرسل إلا بهذا الوصف؟ يمن الله عليهم برسالته ويأمرهم بدعوة الخلق إلى الله، ولهذا لما كانت هذه الأقوال الصادرة منهم لا يصلح شيء منها لرد ما جاء به الرسول، أخبر تعالى من أين صدرت: بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. وأنهم في شك من ذكري ليس عندهم علم ولا بينة، فلما وقعوا في الشك وارتضوا به وجاءهم الحق الواضح وكانوا جازمين بإقامتهم على شكهم قالوا ما قالوا من تلك الأقوال لدفع الحق لا عن بينة من أمرهم، وإنما ذلك من باب الائتفاك منهم. ومن المعلوم أن من هو بهذه الصفة يتكلم عن شك وعناد إن قوله غير مقبول ولقادح أدنى قدح في الحق، وأنه يتوجه عليه الذم واللوم بمجرد كلامه، ولهذا توعدهم بالعذاب فقال: بل لما يذوقوا عذاب. أي قالوا هذه الأقوال وتجرؤوا عليها حيث كانوا ممتعين في الدنيا، لم يصبهم من عذاب الله شيء، فلو ذاقوا عذابه لم يتجرؤوا. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. فيعطون منها من شاءوا ويمنعون منها من شاءوا، حيث قالوا: أأنزل عليه الذكر من بيننا، أي هذا فضله تعالى ورحمته، وليس ذلك بأيديهم حتى يتحجروا على الله. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما، بحيث يكونون قادرين على ما يريدون، فليرتقوا في الأسباب الموصلة لهم إلى السماء، فيقطعوا الرحمة عن رسول الله، فكيف يتكلمون وهم أعجز خلق الله وأضعفهم بما تكلموا به؟ أم قصدهم التحزب والتجند والتعاون على نصر الباطل وخذلان الحق، وهو الواقع، فإن هذا المقصود لا يتم لهم، بل سعيهم خائب وجندهم مهزوم. ولهذا قال: جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد. يحذرهم تعالى أن يفعل بهم ما فعل بالأمم من قبلهم الذين كانوا أعظم قوة منهم وتحزبا على الباطل: قوم نوح وعاد، قوم هود، وفرعون ذو الأوتاد، أي الجنود العظيمة والقوة الهائلة، وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. وثمود قوم صالح، وقوم لوط وأصحاب الأيكة، أي الأشجار والبساتين الملتفة، وهم قوم شعيب، أولئك الأحزاب الذين اجتمعوا بقوتهم وعددهم وعددهم على رد الحق، فلم تغن عنهم شيئا. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. إن كل من هؤلاء إلا كذب الرسل فحق عليهم عقاب الله. وهؤلاء ما الذي يطهرهم ويزكيهم ألا يصيبهم ما أصاب أولئك؟ وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. فلينتظروا صيحة واحدة ما لها من فواق، أي من رجوع ورد، تهلكهم وتستأصلهم إن أقاموا على ما هم عليه. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. أي قال هؤلاء المكذبون من جهلهم ومعاندتهم الحق مستعجلين للعذاب: ربنا عجل لنا قطنا، أي قسطنا وما قسم لنا من العذاب عاجلا قبل يوم الحساب. ولجوا في هذا القول وزعموا أنك يا محمد إن كنت صادقا فعلامة صدقك أن تأتينا بالعذاب، فقال لرسوله: اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. اصبر على ما يقولون كما صبر من قبلك من الرسل، فإن قولهم لا يضر الحق شيئا ولا يضرونك في شيء،
وإنما يضرون أنفسهم. واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. لما أمر الله رسوله بالصبر على قومه أمره أن يستعين على الصبر بالعبادة لله وحده، ويتذكر حال العابدين كما قال في الآية الأخرى: فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. ومن أعظم العابدين نبي الله داود عليه الصلاة والسلام ذا الأيد، أي القوة العظيمة على عبادة الله تعالى في بدنه وقلبه. إنه أواب، أي رجاع إلى الله في جميع الأمور بالإنابة إليه بالحب والتأله والخوف والرجاء وكثرة التضرع والدعاء، رجاع إليه عندما يقع منه بعض الخلل بالإقلاع والتوبة النصوح. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق. ومن شدة إنابته لربه وعبادته أن سخر الله الجبال معه تسبح معه بحمد ربها بالعشي والإشراق أول النهار وآخره. والطير محشورة كل له أواب. وسخر الطير محشورة معه مجموعة، كل من الجبال والطير لله تعالى أواب، امتثالا لقوله تعالى: يا جبال أوبي معه والطير. فهذه منة الله عليه بالعبادة، ثم ذكر منته عليه بالملك العظيم فقال: وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وشددنا ملكه أي قويناه بما أعطيناه من الأسباب وكثرة العدد والعدد التي بها قوى الله ملكه، ثم ذكر منته عليه بالعلم فقال: وآتيناه الحكمة أي النبوة والعلم العظيم. وفصل الخطاب أي الخصومات بين الناس. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب. لما ذكر تعالى أنه آتى نبيه داود الفصل في الخطاب بين الناس وكان معروفا بذلك مقصودا، ذكر تعالى نبأ خصمين اختصما عنده في قضية جعلهما الله فتنة لداود وموعظة لخلل ارتكبه، فتاب الله عليه وغفر له وقيض له هذه القضية، فقال لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم: وهل أتاك نبأ الخصم؟ فإنه نبأ عجيب، إذ تسوروا على داود المحراب أي محل عبادته من غير إذن ولا استئذان، ولم يدخلوا عليه مع باب. إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض. فلذلك لما دخلوا عليه بهذه الصورة فزع منهم وخاف، فقالوا له: نحن خصمان فلا تخف، بغى بعضنا على بعض بالظلم، فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. فاحكم بيننا بالحق أي بالعدل ولا تمل مع أحدنا، ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. والمقصود من هذا أن الخصمين قد عرف أن قصدهما الحق الواضح الصرف، وإذا كان ذلك فسيقصان عليه نبأهما بالحق، فلم يشمئز نبي الله داود من وعظهما له ولم يؤنبهما، فقال أحدهما: إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. إن هذا أخي نص على الأخوة في الدين أو النسب أو الصداقة لاقتضائها عدم البغي، وأن بغيه صادر منه أعظم من غيره. له 99 نعجة أي زوجة، وذلك خير كثير يوجب عليه القناعة بما آتاه الله. ولي نعجة واحدة فطمع فيها فقال أكفلنيها أي دعها لي وخلها في كفالتي. وعزني في الخطاب أي غلبني في القول فلم يزل بي حتى أدركها أو كاد. فقال داود لما سمع كلامه، ومن المعلوم من السياق السابق من كلامهما أن هذا هو الواقع، فلهذا لم يحتج أن يتكلم الآخر، فلا وجه للاعتراض بقول القائل: لما حكم داود قبل أن يسمع كلام الخصم الآخر؟ قال: لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا. لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه،
وهذه عادة الخلطاء والقرناء الكثير منهم، فقال: وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض، لأن الظلم من صفة النفوس، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، فإنما معهم من الإيمان والعمل الصالح يمنعهم من الظلم، وقليل ما هم، كما قال تعالى: وقليل من عبادي الشكور. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. وظن داود حين حكم بينهما أنما فتناه، أي اختبرناه ودبرنا عليه هذه القضية لينتبه، فاستغفر ربه لما صدر منه، وخر راكعا أي ساجدا، وأناب لله تعالى بالتوبة النصوح والعبادة، فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. فغفرنا له ذلك الذي صدر منه، وأكرمه الله بأنواع الكرامات، فقال: وإن له عندنا لزلفى، أي منزلة عالية وقربة منا، وحسن مآب، أي مرجع. وهذا الذنب الذي صدر من داود عليه السلام لم يذكره الله لعدم الحاجة إلى ذكره، فالتعرض له من باب التكلف، وإنما الفائدة ما قصه الله علينا من لطفه به وتوبته وإنابته، وأنه ارتفع محله فكان بعد التوبة أحسن منه قبلها. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله، إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض تنفذ فيها القضايا الدينية والدنيوية، فاحكم بين الناس بالحق، أي العدل، وهذا لا يتمكن منه إلا بعلم الواجب وعلم بالواقع وقدرة على تنفيذ الحق. ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله، ولا تتبع الهوى فتميل مع أحد لقرابة أو صداقة أو محبة أو بغض للآخر، فيضلك الهوى عن سبيل الله ويخرجك عن الصراط المستقيم. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. إن الذين يضلون عن سبيل الله خصوصا المتعمدين منهم لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. فلو ذكروه ووقع خوفه في قلوبهم لم يميلوا مع الهوى الفاتن. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. يخبر تعالى عن تمام حكمته في خلقه السماوات والأرض، وأنه لم يخلقهما باطلا أي عبثا ولعبا من غير فائدة ولا مصلحة. ذلك ظن الذين كفروا بربهم، حيث ظنوا ما لا يليق بجلاله. فويل للذين كفروا من النار، فإنها التي تأخذ الحق منهم وتبلغ منهم كل مبلغ. وإنما خلق الله السماوات والأرض بالحق وللحق، فخلقهما ليعلم العباد كمال علمه وقدرته وسعة سلطانه، وأنه تعالى وحده المعبود دون من لم يخلق مثقال ذرة من السماوات والأرض، وأن البعث حق وسيفصل الله بين أهل الخير والشر. ولا يظن الجاهل بحكمة الله أن يسوي الله بينهما في حكمه، ولهذا قال: أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. هذا غير لائق بحكمتنا وحكمنا. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كتاب أنزلناه إليك مبارك فيه خير كثير وعلم غزير،
فيه كل هدى من ضلاله وشفاء من داء ونور يستضاء به في الظلمات وكل حكم يحتاج اليه المكلفون، وفيه من الادله القطعيه على كل مطلوب ما كان به اجل كتاب طرق العالم منذ انشاه الله ليدبروا آياته، اي هذه الحكمه من انزاله ليتدبر الناس اياته فيستخرجوا علمها ويتاملوا اسرارها وحكمها، فانه بالتدبر فيه والتامل لمعانيه واعاده الفكر فيها مره بعد مره تدرك بركته وخيره. وهذا يدل على الحث على تدبر القرآن وأنه من أفضل الأعمال، وأن القراءة المشتملة على التدبر أفضل من سرعة التلاوة التي لا يحصل بها هذا المقصود. وليتذكر أولو الألباب، أي أولو العقول الصحيحة يتذكرون بتدبرهم لها كل علم ومطلوب، فدل هذا على أنه بحسب لب الإنسان وعقله يحصل له التذكر والانتفاع بهذا الكتاب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. لما أثنى تعالى على داود وذكر ما جرى له ومنه أثنى على ابنه سليمان عليهما السلام فقال: ووهبنا لداود سليمان، أي أنعمنا به عليه وأقررنا به عينه. نعم العبد سليمان عليه السلام، فإنه اتصف بما يوجب المدح، وهو إنه أواب، أي رجاع إلى الله في جميع أحواله بالتأله والإنابة والمحبة والذكر والدعاء والتضرع والاجتهاد في مرضاة الله وتقديمها على كل شيء. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ولهذا لما عرضت عليه الخيل الجياد السبق الصافنات، أي التي من وصفها الصفون، وهو رفع إحدى قوائمها عند الوقوف، وكأن لها منظر رائق وجمال معجب خصوصا للمحتاج إليها كالملوك، فما زالت تعرض عليه حتى غابت الشمس في الحجاب فألهته عن صلاة المساء وذكره، فقال ندما على ما مضى منه وتقربا إلى الله بما ألهاه عن ذكره وتقديما لحب الله على حب غيره، فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. إني أحببت حب الخير، وضمن أحببت معنى آثرت، أي آثرت حب الخير الذي هو المال عموما، وفي هذا الموضع المراد الخيل. عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ردوها علي فردوها فطفق فيها مسحا بالسوق والأعناق، أي جعل يعقرها بسيفه في سوقها وأعناقها. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. ولقد فتنا سليمان، أي ابتليناه واختبرناه بذهاب ملكه وانفصاله عنه بسبب خلل اقتضته الطبيعة البشرية، وألقينا على كرسيه جسدا، أي شيطانا قضى الله وقدر أن يجلس على كرسي ملكه ويتصرف في الملك في مدة فتنة سليمان. ثم أناب سليمان إلى الله تعالى وتاب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. فاستجاب الله له وغفر له ورد عليه ملكه وزاده ملكا لم يحصل لأحد من بعده، وهو تسخير الشياطين له، يبنون ما يريد ويغوصون له في البحر، يستخرجون الدر والحلي، ومن عصاه منهم قرنه في الأصفاد وأوثقه. وقلنا له هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. هذا عطاؤنا فقر به عينا، فامنن على من شئت أو أمسك من شئت بغير حساب، أي لا حرج عليك في ذلك ولا حساب، لعلمه تعالى بكمال عدله وحسن أحكامه. ولا تحسبن هذا لسليمان في الدنيا دون الآخرة، بل له في الآخرة خير عظيم، ولهذا قال وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب، أي هو من المقربين عند الله
المكرمين بأنواع الكرامات لله. فصل فيما تبين لنا من الفوائد والحكم في قصة داود وسليمان عليهما السلام. فمنها أن الله تعالى يقص على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم أخبار من قبله ليثبت فؤاده وتطمئن نفسه، ويذكر له من عبادتهم وشدة صبرهم وإنابتهم ما يشوقه إلى منافستهم والتقرب إلى الله الذي تقربوا إليه، والصبر على أذى قومه. ولهذا في هذا الموضع لما ذكر الله ما ذكر من أذية قومه وكلامهم فيه وفيما جاء به أمره بالصبر، وأن يذكر عبده داود فيتسلى به. ومنها أن الله تعالى يمدح ويحب القوة في طاعته، قوة القلب والبدن، فإنه يحصل منها من آثار الطاعة وحسنها وكثرتها ما لا يحصل مع الوهن وعدم القوة، وأن العبد ينبغي له تعاطي أسبابها وعدم الركون إلى الكسل والبطالة المخلة بالقوة المضعفة للنفس. ومنها أن الرجوع إلى الله في جميع الأمور من أوصاف أنبياء الله وخواص خلقه، كما أثنى الله على داود وسليمان بذلك، فليقتدي بهما المقتدون وليهتدي بهداهم السالكون. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. ومنها ما أكرم الله به نبيه داود عليه السلام من حسن الصوت العظيم الذي جعل الله بسببه الجبال الصم والطيور البهم يجاوبنه إذا رجع صوته بالتسبيح ويسبحن معه بالعشي والإشراق. ومنها أن من أكبر نعم الله على عبده أن يرزقه العلم النافع ويعرف الحكم والفصل بين الناس، كما امتن الله به على عبده داود عليه السلام. ومنها اعتناء الله تعالى بأنبيائه وأصفيائه عندما يقع منهم بعض الخلل بفتنته إياهم وابتلائهم بما به يزول عنهم المحذور ويعودون إلى أكمل من حالتهم الأولى، كما جرى لداود وسليمان عليهما السلام. ومنها أن الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم معصومون من الخطأ فيما يبلغون عن الله تعالى، لأن مقصود الرسالة لا يحصل إلا بذلك، وأنه قد يجري منهم بعض مقتضيات الطبيعة من المعاصي، ولكن الله تعالى يتداركهم ويبادرهم بلطفه. ومنها أن داود عليه السلام كان في أغلب أحواله لازما محرابه لخدمة ربه، ولهذا تسور الخصمان عليه المحراب، لأنه كان إذا خلا في محرابه لا يأتيه أحد، فلم يجعل كل وقته للناس مع كثرة ما يرد عليه من الأحكام، بل جعل له وقتا يخلو فيه بربه وتقر عينه بعبادته وتعينه على الإخلاص في جميع أموره. ومنها أنه ينبغي استعمال الأدب في الدخول على الحكام وغيرهم، فإن الخصمين لما دخلا على داود في حالة غير معتادة ومن غير الباب المعهود فزع منهم واشتد عليه ذلك ورآه غير لائق بالحال. ومنها أنه لا يمنع الحاكم من الحكم بالحق سوء أدب الخصم وفعله ما لا ينبغي. ومنها كمال حلم داود عليه السلام، فإنه ما غضب عليهما حين جاءاه بغير استئذان وهو الملك، ولا انتهرهما ولا وبخهما. ومنها جواز قول المظلوم لمن ظلمه أنت ظلمتني أو يا ظالم ونحو ذلك، أو باغ علي، لقولهما خصمان بغى بعضنا على بعض. ومنها أن الموعوظ والمنصوح ولو كان كبير القدر جليل العلم إذا نصحه أحد أو وعظه لا يغضب ولا يشمئز، بل يبادره بالقبول والشكر، فإن الخصمين نصحا داود فلم يشمئز ولم يغضب، ولم يثنه ذلك عن الحق، بل حكم بالحق الصرف. ومنها أن المخالطة بين الأقارب والأصحاب وكثرة التعلقات الدنيوية المالية موجبة للتعادي بينهم وبغي بعضهم على بعض، وأنه لا يرد عن ذلك إلا استعمال تقوى الله والصبر على الأمور بالإيمان والعمل الصالح، وأن هذا من أقل شيء في الناس. ومنها أن الاستغفار والعبادة خصوصا الصلاة من مكفرات الذنوب، فإن الله رتب مغفرة ذنب داود على استغفاره وسجوده. ومنها إكرام الله لعبده داود وسليمان بالقرب منه وحسن الثواب، وأن لا يظن أن ما جرى لهما منقص لدرجتهما عند الله تعالى. وهذا من تمام لطفه بعباده المخلصين، أنه إذا غفر لهم وأزال أثر ذنوبهم أزال الآثار المترتبة عليه كلها، حتى ما يقع في قلوب الخلق، فإنهم إذا علموا ببعض ذنوبهم وقع في قلوبهم نزولهم عن درجتهم الأولى، فأزال الله تعالى هذه الآثار، وما ذاك بعزيز على الكريم الغفار. ومنها أن الحكم بين الناس مرتبة دينية تولاها رسول الله وخواص خلقه،
وأن وظيفة القائم بها الحكم بالحق ومجانبة الهوى، فالحكم بالحق يقتضي العلم بالأمور الشرعية والعلم بصورة القضية المحكوم بها وكيفية إدخالها في الحكم الشرعي، فالجاهل بأحد الأمرين لا يصلح للحكم ولا يحل له الإقدام عليه. ومنها أنه ينبغي للحاكم أن يحذر الهوى ويجعله منه على بال، فإن النفوس لا تخلو منه، بل يجاهد نفسه بأن يكون الحق مقصوده، وأن يلقي عنه وقت الحكم كل محبة أو بغض لأحد الخصمين. ومنها أن سليمان عليه السلام من فضائل داود ومن منن الله عليه حيث وهبه له، وأن من أكبر نعم الله على عبده أن يهب له ولدا صالحا، فإن كان عالما كان نورا على نور. ومنها ثناء الله تعالى على سليمان ومدحه في قوله نعم العبد إنه أواب. ومنها كثرة خير الله وبره بعبيده، أن يمن عليهم بصالح الأعمال ومكارم الأخلاق ثم يثني عليهم بها، وهو المتفضل الوهاب. ومنها تقديم سليمان محبة الله تعالى على محبة كل شيء. ومنها أن كل ما أشغل العبد عن الله فإنه مشؤوم مذموم، فليفارقه وليقبل على ما هو أنفع له. ومنها القاعدة المشهورة من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه، فسليمان عليه السلام عقر الجياد الصافنات المحبوبة للنفوس تقديما لمحبة الله، فعوضه الله خيرا من ذلك بأن سخر له الريح الرخاء اللينة التي تجري بأمره إلى حيث أراد وقصد، غدوها شهر ورواحها شهر، وسخر له الشياطين أهل الاقتدار على الأعمال التي لا يقدر عليها الآدميون. ومنها أن تسخير الشياطين لا يكون لأحد بعد سليمان عليه السلام. ومنها أن سليمان عليه السلام كان ملكا نبيا يفعل ما أراد، ولكنه لا يريد إلا العدل، بخلاف النبي العبد فإنه تكون إرادته تابعة لأمر الله، فلا يفعل ولا يترك إلا بالأمر، كحال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهذه الحال أكمل. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. أي واذكر في هذا الكتاب ذي الذكر عبدنا أيوب بأحسن الذكر، وأثني عليه بأحسن الثناء حين أصابه الضر فصبر على ضره، فلم يشتك لغير ربه ولا لجأ إلا إليه، فنادى ربه داعيا وإليه لا إلى غيره شاكيا، فقال رب أني مسني الشيطان بنصب وعذاب، أي بأمر مشق متعب معذب، وكان سلط على جسده فنفخ فيه حتى تقرح، ثم تقيح بعد ذلك واشتد به الأمر، وكذلك هلك أهله وماله، فقيل له اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. اركض برجلك أي اضرب الأرض بها لينبع لك منها عين تغتسل منها وتشرب، فيذهب عنك الضر والأذى، ففعل ذلك فذهب عنه الضر وشفاه الله تعالى. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. ووهبنا له أهله، قيل إن الله تعالى أحياهم له ومثلهم معهم في الدنيا، وأغناه الله وأعطاه مالا عظيما، رحمة منا بعبدنا أيوب، حيث صبر فأثبناه من رحمتنا ثوابا عاجلا وآجلا. وذكرى لأولي الألباب، أي وليتذكر أولو العقول بحالة أيوب ويعتبروا، فيعلموا أن من صبر على الضر أن الله تعالى يثيبه ثوابا عاجلا وآجلا، ويستجيب دعاءه إذا دعاه. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. وخذ بيدك ضغثا أي حزمة شماريخ، فاضرب به ولا تحنث. قال المفسرون وكان في مرضه وضره قد غضب على زوجته في بعض الأمور، فحلف لئن شفاه الله ليضربنها 100 جلدة، فلما شفاه الله وكانت امرأته صالحة محسنة إليه رحمها الله ورحمه، فأفتاه أن يضربها بضغث فيه 100 شمراخ ضربة واحدة، فيبر في يمينه. إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. إنا وجدناه أي أيوب صابرا، أي ابتليناه بالضر العظيم فصبر لوجه الله تعالى. نعم العبد الذي كمل مراتب العبودية في حال السراء والضراء،
والشدة والرخاء. إنه أواب، أي كثير الرجوع إلى الله في مطالبه الدينية والدنيوية، كثير الذكر لربه والدعاء والمحبة والتأله. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. يقول تعالى: واذكر عبادنا الذين أخلصوا لنا العبادة ذكرا حسنا، إبراهيم الخليل وابنه إسحاق وابن ابنه يعقوب أولي الأيدي، أي القوة على عبادة الله تعالى، والأبصار أي البصيرة في دين الله، فوصفهم بالعلم النافع والعمل الصالح الكثير. إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار. إنا أخلصناهم بخالصة عظيمة وخصيصة جسيمة، وهي ذكر الدار. جعلنا ذكر الدار الآخرة في قلوبهم، والعمل لها صفوة وقتهم، والإخلاص والمراقبة لله وصفهم الدائم. وجعلناهم ذكر الدار يتذكر بأحوالهم المتذكر، ويعتبر بهم المعتبر، ويذكرون بأحسن الذكر. وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. وإنهم عندنا لمن المصطفين الذين اصطفاهم الله من صفوة خلقه، الأخيار الذين لهم كل خلق كريم وعمل مستقيم. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. أي واذكر هؤلاء الأنبياء بأحسن الذكر، وأثني عليهم أحسن الثناء، فإن كل منهم من الأخيار الذين اختارهم الله من الخلق، واختار لهم أكمل الأحوال من الأعمال والأخلاق والصفات الحميدة والخصال السديدة. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. هذا أي ذكر هؤلاء الأنبياء الصفوة وذكر أوصافهم، ذكر في هذا القرآن ذي الذكر يتذكر بأحوالهم المتذكرون، ويشتاق إلى الاقتداء بأوصافهم الحميدة المقتدون، ويعرف ما من الله به عليهم من الأوصاف الزكية، وما نشر لهم من الثناء بين البرية. فهذا نوع من أنواع الذكر، وهو ذكر أهل الخير. ومن أنواع الذكر ذكر جزاء أهل الخير وأهل الشر، ولهذا قال: هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. أي وإن للمتقين ربهم بامتثال الأوامر واجتناب النواهي من كل مؤمن ومؤمنة لحسن مآب، أي لمآبا حسنا ومرجعا مستحسنا. ثم فسره وفصله فقال: جنات عدن مفتحة لهم الأبواب. جنات عدن أي جنات إقامة، لا يبغي صاحبها بدلا منها من كمالها وتمام نعيمها، وليسوا بخارجين منها ولا بمخرجين. مفتحة لهم الأبواب أي مفتحة لأجلهم أبواب منازلها ومساكنها، لا يحتاجون أن يفتحوها هم، بل هم مخدومون. وهذا دليل أيضا على الأمان التام، وأنه ليس في جنات عدن ما يوجب أن تغلق لأجله أبوابها. متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. متكئين فيها على الأرائك المزينات والمجالس المزخرفات، يدعون فيها أي يأمرون خدامهم أن يأتوا بفاكهة كثيرة وشراب، من كل ما تشتهيه نفوسهم وتلذه أعينهم. وهذا يدل على كمال النعيم وكمال الراحة والطمأنينة وتمام اللذة. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. وعندهم من أزواجهم الحور العين قاصرات طرفهن على أزواجهن وطرف أزواجهن عليهن، لجمالهم كلهم ومحبة كل منهما للآخر وعدم طموحه لغيره، وأنه لا يبغي بصاحبه بدلا ولا عنه عوضا. أتراب أي على سن واحد، أعدل سن الشباب وأحسنه وألذه. هذا ما توعدون ليوم الحساب. هذا ما توعدون أيها المتقون ليوم الحساب، جزاء على أعمالكم الصالحة. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. إن هذا لرزقنا الذي أوردناه على أهل دار النعيم ما له من نفاد، أي انقطاع، بل هو دائم مستمر في جميع الأوقات، متزايد في جميع الآنات. وليس هذا بعظيم على الرب الكريم الرؤوف الرحيم البر الجواد الواسع الغني الحميد اللطيف الرحمن
الملك الديان الجليل الجميل المنان ذي الفضل الباهر والكرم المتواتر الذي لا تحصى نعمه ولا يحاط ببعض بره. هذا وإن للطاغين لشر مآب. هذا الجزاء للمتقين ما وصفناه. وإن للطاغين أي المتجاوزين للحد في الكفر والمعاصي لشر مآب، أي لشر مرجع ومنقلب. ثم فصله فقال: جهنم يصلونها فبئس المهاد. جهنم التي جمع فيها كل عذاب واشتد حرها وانتهى قرها. يصلونها أي يعذبون فيها عذابا يحيط بهم من كل وجه، لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، فبئس المهاد المعد لهم مسكنا ومستقرا. هذا فليذوقوه حميم وغساق. هذا المهاد هذا العذاب الشديد والخزي والفضيحة والنكال. فليذوقوه حميم وغساق. فليذوقوه حميم ماء حار قد اشتد حره يشربونه فيقطع أمعاءهم. وغساق وهو أكره ما يكون من الشراب من قيح وصديد مر المذاق كريه الرائحة. وآخر من شكله أزواج. وآخر من شكله أي من نوعه أزواج، أي عدة أصناف من أصناف العذاب يعذبون بها ويخزون بها. وعند تواردهم على النار يشتم بعضهم بعضا ويقول بعضهم لبعض: هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. هذا فوج مقتحم معكم النار لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا أي الفوج المقبل المقتحم. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. أنتم قدمتموه أي العذاب لنا بدعوتكم لنا وفتنتكم وإضلالكم وتسببكم. فبئس القرار. قرار الجميع قرار السوء والشر. ثم دعوا على المغوين لهم: قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. وقال في الآية الأخرى: قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار. وقالوا وهم في النار: ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار. أي كنا نزعم أنه من الأشرار المستحقين لعذاب النار وهم المؤمنون. تفقدهم أهل النار قبحهم الله هل يرونهم في النار. أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار. أي عدم رؤيتنا لهم دائر بين أمرين: إما أننا غالطون في عدنا إياهم من الأشرار بل هم من الأخيار، وإنما كلامنا لهم من باب السخرية والاستهزاء بهم، وهذا هو الواقع. كما قال تعالى لأهل النار: إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. والأمر الثاني أنهم لعلهم زاغت أبصارنا عن رؤيتهم معنا في العذاب، وإلا فهم معنا معذبون ولكن تجاوزتهم أبصارنا، فيحتمل أن هذا الذي في قلوبهم، فتكون العقائد التي اعتقدوها في الدنيا وكثرة ما حكموا لأهل الإيمان بالنار تمكنت من قلوبهم وصارت صبغة لها، فدخلوا النار وهم بهذه الحالة فقالوا ما قالوا. ويحتمل أن كلامهم هذا كلام تمويه، كما موهوا في الدنيا موهوا حتى في النار. ولهذا يقول أهل الأعراف لأهل النار: أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. قال الله تعالى مؤكدا ما أخبر به وهو أصدق القائلين: إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. إن ذلك الذي ذكرت لكم لحق ما فيه شك ولا مرية، تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
قل يا أيها الرسول لهؤلاء المكذبين إن طلبوا منك ما ليس لك ولا بيدك. قل إنما أنا منذر. هذا نهاية ما عندي، وأما الأمر فلله تعالى، ولكني آمركم وأنهاكم وأحثكم على الخير وأزجركم عن الشر، فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فعليها، وما من إله إلا الله، أي ما أحد يؤله ويعبد بحق إلا الله. وما من إله إلا الله الواحد القهار. هذا تقرير لألوهيته بهذا البرهان القاطع، وهو وحدته تعالى وقهره لكل شيء، فإن القهر ملازم للوحدة، فلا يكون قهارين متساويين في قهرهما أبدا. فالذي يقهر جميع الأشياء هو الواحد الذي لا نظير له، وهو الذي يستحق أن يعبد وحده كما كان قاهرا وحده. وقرر ذلك أيضا بتوحيد الربوبية فقال: رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. رب السماوات والأرض وما بينهما، أي خالقهما ومربيهما ومدبرها بجميع أنواع التدبير. العزيز الذي له القوة التي بها خلق المخلوقات العظيمة، الغفار لجميع الذنوب صغيرها وكبيرها لمن تاب إليه وأقلع منها. فهذا الذي يحب ويستحق أن يعبد دون من لا يخلق ولا يرزق ولا يضر ولا ينفع ولا يملك من الأمر شيئا، وليس له قوة الاقتدار ولا بيده مغفرة الذنوب والأوزار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. قل لهم مخوفا ومحذرا ومنهضا لهم ومنذرا. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون، أي ما أنبأتكم به من البعث والنشور والجزاء على الأعمال خبر عظيم ينبغي الاهتمام الشديد بشأنه ولا ينبغي إغفاله، ولكن أنتم عنه معرضون، كأنه ليس أمامكم حساب ولا عقاب ولا ثواب. فإن شككتم في قولي وامتريتم في خبري فإني أخبركم بأخبار لا علم لي بها ولا درستها في كتاب، فإخباري بها على وجهها من غير زيادة ولا نقص أكبر شاهد لصدقي وأدل دليل على حق ما جئتكم به. ولهذا قال: ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى أي الملائكة إذ يختصمون، لولا تعليم الله إياي وإيحاؤه إلي. ولهذا قال: إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين، أي ظاهر النذارة جليها، فلا نذير أبلغ من نذارته صلى الله عليه وسلم. ثم ذكر اختصام الملأ الأعلى فقال: إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين. إذ قال ربك للملائكة على وجه الإخبار: إني خالق بشرا من طين، أي مادته من طين. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فإذا سويته أي سويت جسمه وتم، ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فوطن الملائكة الكرام أنفسهم على ذلك حين يتم خلقه ونفخ الروح فيه، امتثالا لربهم وإكراما لآدم عليه السلام. فلما تم خلقه في بدنه وروحه وامتحن الله آدم والملائكة في العلم وظهر فضله عليهم أمرهم الله بالسجود، فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. فسجدوا كلهم أجمعون إلا إبليس لم يسجد، استكبر عن أمر ربه واستكبر على آدم وكان من الكافرين. في علم الله تعالى قال الله موبخا ومعاتبا: قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين. ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي، أي شرفته وكرمته واختصصته بهذه الخصيصة التي اختص بها عن سائر الخلق، وذلك يقتضي عدم التكبر عليه. أستكبرت في امتناعك أم كنت من العالين. قال إبليس معارضا لربه ومناقضا: قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. وبزعمه أن عنصر النار خير من عنصر الطين، وهذا من القياس الفاسد، فإن عنصر النار مادة الشر والفساد،
والعلو والطيش والخفة. وعنصر الطين مادة الرزانة والتواضع، وإخراج أنواع الأشجار والنباتات، وهو يغلب النار ويطفئها، والنار تحتاج إلى مادة تقوم بها، والطين قائم بنفسه. فهذا قياس شيخ القوم الذي عارض به الأمر الشفهي من الله، وقد تبين غاية بطلانه وفساده، فما بالك بأقيسة التلاميذ الذين عارضوا الحق بأقيستهم، فإنها كلها أعظم بطلانا وفسادا من هذا القياس. قال الله: قال فاخرج منها فإنك رجيم. فاخرج منها أي من السماء والمحل الكريم، فإنك رجيم أي مبعد مدحور. وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. وإن عليك لعنتي أي طردي وإبعادي إلى يوم الدين، أي دائما أبدا. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. لشدة عداوته لآدم وذريته، ليتمكن من إغواء من قدر الله أن يغويه. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال الله مجيبا لدعوته حيث اقتضت حكمته ذلك. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. حين تستكمل الذرية يتم الامتحان، فلما علم أنه منظر بادى ربه من خبثه بشدة العداوة لربه ولآدم وذريته، فقال: قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. يحتمل أن الباء للقسم، وأنه أقسم بعزة الله ليغوينهم كلهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. علم أن الله سيحفظهم من كيده. ويحتمل أن الباء للاستعانة، وأنه لما علم أنه عاجز من كل وجه، وأنه لا يضل أحدا إلا بمشيئة الله تعالى، فاستعان بعزة الله على إغواء ذرية آدم، هذا وهو عدو الله حقا. ونحن يا ربنا العاجزون المقصرون المقرون لك بكل نعمة، ذرية من شرفته وكرمته، فنستعين بعزتك العظيمة وقدرتك ورحمتك الواسعة لكل مخلوق، ورحمتك التي أوصلت إلينا بها ما أوصلت من النعم الدينية والدنيوية، وصرفت بها عنا ما صرفت من النقم، أن تعيننا على محاربته وعداوته والسلامة من شره وشركه. ونحسن الظن بك أن تجيب دعاءنا، ونؤمن بوعدك الذي قلت لنا: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. فقد دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. قال فالحق والحق أقول. قال الله تعالى: فالحق والحق أقول، أي الحق وصفي والحق قولي. لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. فلما بين الرسول للناس الدليل ووضح لهم السبيل، قال الله له: قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. قل ما أسألكم عليه أي على دعائي إياكم من أجر وما أنا من المتكلفين. أدعي أمرا ليس لي، وأقف ما ليس لي به علم، لا أتبع إلا ما يوحى إلي. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين. إن هو أي هذا الوحي والقرآن إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين. يتذكرون به كل ما ينفعهم من مصالح دينهم ودنياهم، فيكون شرفا ورفعة للعاملين به، وإقامة حجة على المعاندين. فهذه السورة العظيمة مشتملة على الذكر الحكيم والنبأ العظيم، وإقامة الحجج والبراهين على من كذب بالقرآن وعارضه، وكذب من جاء به، والإخبار عن عباد الله المخلصين، وجزاء المتقين والطاغين. فلهذا أقسم في أولها بأنه ذو الذكر، ووصفه في آخرها بأنه ذكر للعالمين، وأكثر التذكير بها فيما بين ذلك، كقوله: واذكر عبدنا واذكر عبادنا رحمة من عندنا وذكرى. هذا ذكر. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، نسيان غفلة ونسيان ترك. ولتعلمن نبأه بعد حين. ولتعلمن نبأه أي خبره بعد حين، وذلك حين يقع عليهم العذاب وتتقطع عنهم الأسباب.